سائل يقول: سماحة الشيخ، هناك شخص استهزأ بآية من كتاب الله الكريم وسخر من الآية وأتى بكلام لا يليق كأن قائله هو الله تبارك وتعالى، ولما علم الحكم في ذلك استغفر الله في نفس اللحظة، فهل يعتبر هذا الاستغفار توبة له؟ إذا كان استغفار معه الندم بقلبه والرجوع إلى الله والصدق هو توبة. أما إن كان استغفار باللسان وقلبه مقيم على الخبث والاستهزاء ما ينفع الكلام. قال الله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. الواجب التوبة الصادقة من قلبه، إذا تاب من قلبه توبة صادقة فتاب الله عليه، وعليه مع هذا يجتهد في العمل الصالح والاستغفار كما قال عز وجل: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. قال سبحانه: إلا من تاب، لما ذكر الشرك والقتل والزنا قال: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئات حسنات. فالمؤمن إذا وقع في المصيبة في الزلة المعصية أو في الكفر يبادر بالتوبة الصادقة بالندم بقلبه وعزما لا يعود وكثرة الاستغفار والعمل الصالح، والله يتوب على التائبين عز وجل. نعم.